اذا الا فهمتوا مزيان هذا الدرس ديال لا ريزيستونس électrique ندوزو لي زيكزارسيس d'application. Alors pour l'exercice 1, complétez le tableau suivant. اذا بالنسبه لو تابلو عندنا لا غروندور سي لا ريزيستونس électrique. اذا نطلبوا منا اننا نكتبوا لو سامبول. اذا بالنسبه لا ريزيستونس alors كتبدا ب R. اذا لو سامبول دو لا ريزيستونس سي R كنكتبوها ماجيسكول. Unité de mesure. اذا بالنسبه لا ريزيستونس l'unité de mesure c'est l'ohm. اللي كنرمزوا لها بهذا الرمز. Alors l'instrument de mesure c'est l'ohmmètre. Kima l'intensité de courant, l'instrument de mesure c'est l'ampèremètre. La tension, l'instrument de mesure c'est le voltmètre. Alors la résistance, l'instrument de mesure c'est l'ohmmètre. Alors l'exercice 2, dans quel cas l'intensité sera la plus faible? Justifié. إذا هنايا عندي deux montages. في المونتاج الأول عندي une lampe, un moteur, un générateur ولا une pile. وعندي هنايا un conducteur ohmique de résistance 80 ohms. بالنسبة للمونتاج الثاني نفس المونتاج الأول مي هنايا بدلنا هاد لا ريزيستونس دو 80 اوم بواحد لا ريزيستونس دو 110 اوم. الوغ فين غادي تكون لانتونسيتي دو كورون اللي صغيره؟ بطبيعه الحال لانتونسيتي دو كورون سوغا لا بلو فيبل دون لو مونتاج 2. علاش لان هاد لا ريزيستونس اللي استعملنا في هاد لو مونتاج راه بلو غروند كو لا ريزيستونس اللي استعملنا هنايا. حنا شفنا في لو كور بان كل ما كانت لا ريزيستونس كبيره كل ما كان لو كورون اللي دايز في السيركوي كيكون صغير، والعكس يعني كل ما كانت لا ريزيستونس صغيره كل ما كان لو كورون راه صغير. وبالتالي دون كيل كا سي دون لو كا 1 كار R2 est supérieur à R1. بالنسبه للإكزارسيس 3 كونفيرتير لي زونيتي، يعني هنايا غادي نستعملوا التحويل. اذا هنايا باش ندوز من الكيلو اوم للاوم شنو خاصني ندير؟ الوغ خاصني نضرب في 1000. اذا هنايا سي 125 كيلو اوم. إذا إلا ضربت في 1000 سي 125000 أوم. إذا هنايا عندي الأوم وبغينا نحولوها لكيلو أوم. ألوغ من الأوم للكيلو أوم خاصني نقسم على 1000. ألوغ 365 أوم إلا قسمناها على 1000 سي 0.365 كيلو أوم. إذا هنا عندي من الكيلو أوم خاصني ندوز للميغا أوم. الوغ الا بغيت ندوز من الكيلو اوم لميغا اوم خصني نقسم على 1000 يعني على 1000. اذا الا قسمت على 1000 هاد العدد غادي يعطيني سي 4.5 ميغا اوم. باش يجيكم هاد التحويل بسيط ممكن تستعملوا هاد الطابلو. اذا هاد الطابلو جمعت لكم لي زونيتي اللي الاكثر استعمال. اذا هنايا عندي الاوم كنخليو جوج مربعات كنلقاو الميلي اوم. اذا هادو من الاجزاء الميلي اوم. اذا هنا كنخلي جوج المربعات وندير الكيلو اوم، لان الا درت هنايا 1 كيلو اوم شحال غتعطيني؟ غتعطيني سي 1000 اوم. وهنايا كنخلي عاوتاني جوج المربعات وندير الميغا اوم. اذا هنايا الا استعملتوا هاد الجدول راه غيجيكم هاد التحويل بسيط بزاف. ندوزو ليكزارسيس 4 déterminer la valeur des résistances des deux conducteurs ohmiques suivants. اذا هنايا قلنا بان لي كوندكتور اوميك ممكن نحدد لا فالور دو لا ريزيستونس على دانومتر يعني بهاد الانسترومون دو ميزور، ولا انني نستعمل هاد لي كولور اللي كيعطيهم لنا يعني اللي كنلقاوهم على هاد لو كوندكتور اوميك. يعني كنلقاو دي زانو كولوري. هاد لي كولور ممكن ان يساعدونا باش نلقاو لا ريزيستونس. اذا عندي هاد لو طابلو دو كولور اللي كنستعملو. اذا بالنسبه لهاد لو طابلو قدو ما نعطيولكمش في الفرد، يعني ضروري خاصكم تعرفوا هاد كل كولور لو شيفر ديالها يعني لو كود. اذا ممكن نستعملوا هاد الجمله البسيطه اللي اعتباطيا كنستعملوها باش كنعقلوا على هاد لي كولور. اذا هاد الجمله ممكن انك تحفظها دغيا جو نو مونج ريان او جو في بوكلي فوتر غروند بوكل. اذا كيفاش كنديروا نستعملوا هاد الجمله؟ هاد الجمله كنحفظها باش كنحطها قدامي كنستعمل غير هاد الحروف الاولين. مثلا هاد ان كنقول شنو هي لا كولور اللي كتبدا بان سي نوار، وبالتالي كنحط نوار هو الاول. ان لا كولور اللي كتبدا بان سي مارون، كنحط لو مارون هو مورا نوار. ار هاد غيان يعني الحرف الاول هو ار، اذا كنحط ار هو الثالث. وكنمشي بهاد الطريقه حتى كنعرف هاد لي كولور كاملين. عاد كنبدا نحط دابا هاد الارقام، يعني كنبدا بالنوار كنبدا من زيرو وانا غادا حتى كنوصل للناف. اذا بهاد الطريقه ممكن نعقل على هاد لي كولور
وعلى كل كولور يعني لو شيفر اللي كيقابلو. الوغ هنايا فاش كنجي لهاد لانو الاول، يعني هاد الحلقه الاولى كنلقاها فيولي. اذا هنا ما بينينش الالوان، ولكن راه عاطينهم لنا مكتوبين. الوغ الحلقه لانو الاول بالفيولي، كنجي للجدول كنلقى فيولي راه عندي العدد 7. اذا كنحط 7. بالنسبه لاورانج هاد لانو الثاني اللون ديالو اورانج، اذا كنجي كنلقى اورانج سي 3. اذا لانو الثالث نوار، اذا كنجي لهنا كنلقى 0. لوغ هنايا ما كنجيش ونحط 0 هنايا، لا، ها قلنا هاد لانو الثالث كيعطيني العدد ديال لي 0، وبالتالي 0 يعني راه ما كاين حتى صفر. اذا شحال غادي تكون لا ريزيستونس؟ سي 73 اوم. دائما ما ننساش لونيتي. اذا بالنسبه لو كوندكتور اوميك الثاني، هاد لانو الاول بلا كولور جون، اذا كنمشي للجدول جون كنلقى سي 4. اذا كنحط العدد الاول. بلو كنجي للجدول كنلقاها سي 6، كنحط العدد الثاني. غوج اذا كنلقى 2. اذا هنا ما كنكتبش 2، ولكن كتعني بان راه كاينين جوج ديال لي زيرو. اذا شحال غادي تكون لا ريزيستونس؟ سي 4600 اوم. Exercice 5, donnez la valeur de la résistance mesurée par un multimètre qui affiche 0,26 sur son écran, sachant que le calibre utilisé est 20 kΩ. إذا قلنا بالنسبة لهاد الملتيمتر، هاد لا فالور اللي كيعطيها لي في ليكرون راه كتكون لونيتي ديالها بلونيتي ديال لو كاليبر ايتيليزي. إذا كنمشي لو كاليبر كنلقى لونيتي سي الكيلو اوم، وبالتالي هاد لا فالور اللي عاطيها لي alors كتعني بأن لا ريزيستونس سي 0,26 كيلو اوم، اللي كتساوي سي 260 اوم. دائما لو كاليبر يعني هاد لونيتي ديال لو كاليبر راه هي ديال لا فالور اللي كيعطيها لي لو ملتيمتر. يعني هنايا كنا استعملنا الميغا اوم، الوغ هاد لا فالور راه غادي تكون ميغا اوم. Dans l'exercice 6, précisez les trois couleurs des anneaux d'un conducteur ohmique, sachant que sa résistance R est égale 46 mégaohms. Alors هنايا 46 mégaohms شنو كتساوي؟ إلا بغينا نحولوها لأوم، إذا سي 46. شحال غادي نحطو؟ الميغا راه هي مليون، يعني غادي نحطو 6 ديال 6 إذا هنايا حولناها لأوم. لأن باش نعرفوا لي كولور ديال لي زانو، يعني بحال العكس ديال هذا التمرين هذا. هنايا انطلاقا من لي كولور كنعرفوا لا ريزيستونس، اذا هنا عطاونا لا ريزيستونس خصنا نعرفوا لي كولور. اذا غادي نبدا بها. اذا هنايا غادي نحيد هاد لي زيرو ونشوف هنا هاد لي كولور. هاد كات يعني راه كيعطيني لانو الاول، لا كولور ديال لانو من هاد الجهه يعني من اغوش، يعني هاد لانو الاول راه غادي يكون كات. غادي نمشي للجدول غنلقاها جون، اذا لانو الاول غادي يكون جون. بالنسبه لانو الثاني يعني لا كولور سي عندي هنايا 6، غنمشي لهاد لو طابلو غنلقى بلو، اذا لانو الثاني راه غادي يكون بلا كولور بلو. بالنسبه لانو الثالث غادي نحسب شحال عندي من 0، 1 2 3 4 5 6. اذا غادي نمشي لهنا غادي نلقى بان 6 سي بلو، وبالتالي راه حتى لانو الثالث راه غادي يكون بلو. اذا هادو هما لي 3 كولور دي زانو. اذا غادي يكون هنايا جون، هنايا بلو، والثالث بلو، وعاد هاد لانو اللي بعيد عليهم اللي كيعطيني لا بريسيزيون.